السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم كويزيناس، وان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي. اليوم جبت لكم madeleine الكيله، ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم وتخرج كمية ما شاء الله. هنايا راح نبداو ونقولوا بسم الله. هنا عندي كيله تاع بيض، عندي كيله تاع سكر، راح نضربوهم بال batteur. انت تحبي تضربيهم بال fouet ضربيهم، ما كاش مشكل. المهم هذاك السكر يذوب لنا مع البيض. هذا ما كان من داك الواحد تروح له الهضرة. هنا بعد ما ضربنا البيض مع السكر زدنا رشه تاع الملح، راح نزيد كيله تاع زيت. كما قلت لكم هذه راهي بالكيله، تاخذي الكيله اللي تساعدك هكذا. دوك نقول لكم شحال خرجت لي هذه الكيله هكذا، ونضرب حتى تدخل لي هذيك الزيت. ومن بعد راح نضيف عليها كيله تاع حليب. هاي لك نعاود لكم. هنا اول حاجة خدينا كيله تاع بيض، زدنا عليها كيله تاع سكر، ضربناهم مليح مليح. يعني قلت لكم تحبوا تستعملوا ال fouet تستعملوا، المهم يذوب لنا داك السكر. كيله تاع زيت، كيله تاع حليب، وقريصه تاع الملح. وهنايا راح ناخذ زوج كيلات فرينه يكونوا معمرين هذوك الكيلات، صح، زوج كيلات فرينه زدت عليهم زوج خمارات تاع الكاطو، زوج sachets هادوما تاع الخميره هكذا. هنا قلت لكم زوج كيلات تاع الفرينة يكونوا معمرين مليح، ونزيد عليهم زوج paquets تاع خميره تاع الحلويات، ونفرغهم كامل على ضربه ونخلط حتى تدخل لي الفرينة هكذا. وهادوما المقادير راهم مضبوطين، يعني سما كي قلت لك زوج كيلات تاع فرينه سما زوج كيلات تاع فرينه. هنا راح نزيد l'arôme تاع ال banane، حبيت ندير له l'arôme تاع ال banane يجي بنين، وانتيا اختياري كيما حبيتي. تحب ديري غير la vanille، تحبي ديري قشور القارص، تشينا، كيما حبيتي. وتحبي ديري حتى الكاكاو ديري الكاكاو، يعني تنقصي من الفارينه شوية، يعني ما تنقصيش quantité. واحد المغرفه، هذيك المغرفه عوضيها بالكاكاو هكذا، وما نخلوها سما ما تريح ما والو، تمتم نستعملوها. هنايا خديت هادوما les caissettes وهادوما les moules. انت عندك هذاك ال moule اللي يجيو سما ست حبات سبعة في بعضاهم، تقدري تستعمليهم تاع les cupcakes هكذا. شوفوا انا هنايا ما عمرتهمش بزاف، انتي تحبيهم عالي، انا مانيش حبتهم عاليين parce que انا حبتهم سما راح نزينهم. انتي حبيتيهم عاليين وما كيش حابة سما تزينيهم، ديري لهم غير عسل ولا confiture ولا هذيك، زيدي سما زيدي الكمية اللي راح ديريها. شوفوا هنا مانيش نعمر فيهم بزاف، صح، سما حبيتهم يجوني من الفوق مبلاطين، صح هكذا. وتاني ماذا بيا تشتركوا في القناة، parce que راني نشوف المشاهدات، تسمى كاين مشاهدات والاشتراك قليل و les j'aime تاني قلال بزاف بزاف. ماذا بيا تشتركوا ونشكركم كاملين. هنا قلت لكم هذه الكمية خرجت لي 32 حبه، 32 حبه مع وحده صغيرة، يعني وحده صغيرة. قلت لكم يعني هذه الكمية هذه تخرج، واللي حبت سما تضاعف هاي لك تضاعف برك ال bol تكبروا. هذا ما كان. هنايا ال bol اللي عندي هذاك تاع ال flan اللي نديرو فيه ال flan، هاو ماهوش كبير وصغيور برك، وخرج لي يعني هذاك ال bol هاو صغيور نديرو فيه ال flan والتحليات، سما راهو صغير وخرج لي يعني كمية لاباس بها هكذا. تحبوا ديروه للحفلات تاع ولادكم. هكذا نعمرهم. انا قلت لكم كيما قلت لكم على الاول، قلت لكم انا مانيش حابة نعمرو بزاف باش تسمى حبيتهم بلاطي من الفوق. تحبيه عالي بزاف زيدي برك سما زيدي عمرية شوية. وماشي كي درنا زوج خمارة راح تخافوا تقولوا دوك تسيح لنا، يعني جات سوا هذيك هي. ومهما تكبروا ال bol تاعكم تقعد الكمية تاع الخميره هي نفسها. صح هنايا بعد ما طابوا لي هنايا دخلتهم طابوا في les moules هادوك تاع الحديد عادي. هنايا راني غير جبتهم هكذا، يعني نتوما كي تخرجوهم ما تحطوهمش فوق بعضاهم يعرقوا كامل، تولي تتنحى لكم هذيك القشرة الفوقانيه. خليهم شوية هكا يبردوا من بعد حطوهم، معليش لا حطيتوهم مع فوق بعضاهم. هنايا يعني هي في الحقيقة هنايا خليتهم انا باتو، انا درتهم في الليل والصباح اللي نضت بكري باش نزينهم. هنايا خديت قمع وقاعدة نحي هذاك الوسطاني برك باش نعمرو هكذا. هذه تاني اختيارية، اللي حبت ديرها اللي تحب ما ديرهاش، يعني من هنايا تجي ما شاء الله. عفوا هكذا حلي درت لهم كامل بالقمع هاكو شفتوا الطريقة. يعني هنا قلت لكم هنا درت شوية super crème بدوق التوت، وهذيك طلعت شونتيي درت نصها بدوق الفراوله ونصها درتو بدوق ال banane. صح انا راني نعمر super crème عفوا هكذا، يعني ما حاش تاخذ منا كمية كبيرة، راح نعمرو غير هذاك الفراغ برك باش كي ناكلو هكذا نحسو بهذاك الطعم ديالها من الداخل حتى la couleur تاني. هنا راني نزين بالشونتيي، نتوما زينوها كيما حبيتو، تحبوا ديروا لها غير la gelée ولا عسل ولا confiture من الفوق ودردروا عليها كاش حاجة. انا هنا خيرتها، انا راح نسمى للدراري هذا نزينوها كما قلت لكم، زينوها على حساب نتوما واش راكو حابين. هنايا فقط الشونتيي هنا اللي عندي كانت بزاف عيانه ما ساعدتنيش، يعني كانت من هذاك ال genre اللي تتعالك. شتو كاينه الشونتيي هذيك المليحه تجي ما شاء الله، سما كي ديريها كيما ديريها تخرج. وكاين شونتيي يعني تتعالك، يعني نفس la marque اللي نستعملها من داك تجي ماشي مليحة، بالك كي تطول بزاف، بالك كي تتندى، بالك. المهم هنا قلت لكم بعد ما درت لها شونتيي درت بدوقين، وحده تاع ال banane وحده fraise، وزينت هكذا بهذا التزيين، وكل وحده والذوق تاعها. هاي ليك يعني جو ما شاء الله هكذا. يعني ان شاء الله تجربوهم لوليداتكم يعجبوهم، يعني يجيو هايلين، تقدروا حتى تحطوهم في الحفلات ديالكم، يعني يجوا ما شاء الله. برك خيروا الشونتي تكون النوعية عفوا تكون النوعية المليحه. هذا ما كان. هاي ليك هنايا راح نسمى نبعتها على هذا، حطيتها في هادو تاع ال pâtisserie. من داك ولا غير الواحد تروح له الكلمات تاع واسمو، ما ديروش عليا برك. هنايا قسمت لكم حبيبه، شوفوا كيفاش جات من الداخل، يعني تجي طرية، تجي خفيفة، تجي مع super crème تاني، خذوا الذوق اللي تحبوه نتوما، تجي ما شاء الله. يعني جربوها وردوا لي بالخبر. وتاني راهي يعني مضمونه، وقلت لكم مهما تكبروا في الكيله تقعد لكم زوج paquets تاع خميره هكذا. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها في مناسباتكم ان شاء الله، واعياد الميلاد تاني. وفي الاخر واش نقول لكم بقاو على خير.